سلام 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 ولدي زيالو معلت خاني بزعبا زي أخزاروكمي زيات scientific calculator تبهال أبناء GCSE ماثس كتقوم لازم لومي دقهم لوم تخوين تصبو تزيب لهم جزء لهم بزح عينة calculator يزلو قالي قلني إكزام عايف قدومني سلازي إتزاي في قدوم نعون تزيد تقوم لي حيش مهنياتو ترجمي يقولون زي بزح حقتها دلوا حجيك أب كله دقيقة صدقون في إيوه يدخلني هم بر إذا دقيقة بيتشا يهون كتاليا أيه تصحيح ولا لحجي نزي كم كهم تقوم وقت فلت عليك حقتها له نزي أمس ساعات كياتي أتمس نزي أمس ساعات كياتي أتمس زي حجي ندحد أخي إلهم ما هم يقدرون تقوم لا ولا أبتجزيون تقوم ما أبتي إكزام بفلا يبتي paper to paper 3 بحاله كابتن سلست دلوانا فتنا تقدميتي أتفكرهم يازيا تقدميتي بدي كالكوليتر عب أنقولهم سي كم يقولهم قطرتات نايم من محدار تخلو علوهم حطيت مالوج تأكل أيتين تساسيتين جن إزي أتفكرهم حجت أبوز هبوهم حطوتات حدا جزء نزي أن حطوا بقولهم تتأكلهم بقول واخينهم جزء بالطعم خمد سيفكم دجوبر تحبوا زومه عبيكم تصوتوا أنت جوبرهم دلهم دحفليت مالوجي عند حدا يقولوا خلينا نقول بب حدا حانت نجار سريحهم يعرفوا إن دجنا حانت نجار تصوت حجوا جزء وصلوا لهم إذا حجنا يمخالن زي مخالن نايزيا مالوجي إذا بالطعم أقداسيتن كخلوان كفلتوان زلومه أب secondary school أب شاب عيكفلي كلهم قلعت إذا أجوزي بحاليهم جن نكتاتولينا عن نبات فعله قليل بر على ورقات equipment list بل حسب مشوي أمس أيه الله زي حجي كبيت مرتنا بيت مرت فلاليو جن تن دليهم اللي خمسة قلعتهم كم زعينات كوينو يوهبوكمي تم قدكم شاب عيكفلي خبز حلو مالتي كابزي حجيت كله تري ودلهم زي أخذ كالكوليتر كنزار بلاد أنا حنايا حجي زي أجيب لكم دلهم ببين عينه تسلز خونه زي أختكون على الله بوز حلا بدخونه دخو كل شيء كم كان أخوز يقول من حجي قال تمهر اللون بزي نزي عندي كل جزء فتنا خدالو خلو ناتو من تلوهم تبغى زي يقول لهم قل نزي عينان هبهم مالتي بزي أخ مهارش نزلهم حجي قال يا توم نزي يا أبيهم نزي أيد اللي يعني يبليهم سلام تهتلكم لي كم زدوا بالكوكم تن كالوت كالكوليتر دلوا قالي إن كابزن اللي عليه كسر حي خلال نتي زي أتصرحس كابون اللي عليه كم زي كمبيوتر عينت جرام صرحونا له حجي كم دلنا هنا بجد أنا كم خلنا أبتفتنا جن تي كالكوليتر تي أيت فكروا مني مهنيات على حتى تكمل سلام سلت خل مالتي حجي أبتفتنا خلو نع أحزم ما تخيلهم كتوس سريع زي فتنا حطوتات على خدمة السلكم يا تباهلو درجة زقون حدا اللومات كم راح يحسب السات والسد زي أيوه هاو حجنا زي أخذ كمان لديس أنا حاول حام أنت قبر ولا حنتي لاست مينيت كاي ولا حنت قبر يقولني كل عمود اللو كم كهم تقوم له سلزي حدا جزء زي أتصبغتي أحد سمت على فاشن مت على ما حزوتي على ومكم جزء لا يلهم دوقهم كي تجوزنهم كابزي أنا نعرف هي تجوزهم مغنياتنا عام سلمود نزي أخذكم لا يقولنيهم نع حجم كأفتنا خاف يقولنيهم عايز قدومي كابزي أنت حتى قاعد تجوزهم كابزي أنت حتى الحجازيكم لهم كأني نزي أخذ ميجرمكم تقوم لا يقولني إذا كل خبركم تنحكوا قالوا صعيد كا إذا نبزي هذا الوقت رح يكون ناسي إذا بزدوا لهم على دولهم تايس يروحون الحفلة كايو بزحنا قاعد هتقبل تخل سلازي كابزي أتحمل أن حكوينهم لميدهم تانيهم نزي أي تقوم لاني أي فلتواني حجي صغت أبيلهم كندا بحانت دقيق مالس يدرخبوا بنوح من جد خلوا الكبلو 3 دقائق قالوا وصلوا لهم حجي زي كابت جزيت وصلوا لهم علامات سرقوا على جزي بس المهنيات التأتت اليوم اللي ما تصبوا سلاز خانة كابشاب عيك فلي زي أجزء لهم زي الساينتفيك فلت وايم anyway تنبيت مرتات كبوهم سلاز خانوا جن نسلم فلات نتوم ولدي سلام تايزي أختكون على لوانا مباليو زي بزحنا قصة تجبريا أبتي إكزام كابزي تحت خينا أي تحجزهم نيا كابزي أنا لعلت خينا هاي كوبي سرقي يود فكرة يدفلت أبتي إكزام توصلي أي فكرة من يحجزوها مالتي سلازي زي أجزء لهم بروح مالتي